السؤال الثاني من مسائل الفصل الأول. سؤال الغسالة: يدور مجفف غسالة الملابس بمعدل 900 RPM. 900 اللي هي N1، ثم يتباطأ إلى 300 RPM اللي هي N2. هاي اثنيناتها لازم أحولها إلى سرعة زاوية خلال دورانه 50 دورة. هاي عدد الدورات. احسب أولا التعجيل الزاوي، 2 الزمن. أول شغلة أسويها أجي على 900 أحولها، أقول أوميجا 1 تساوي N في 2 باي على T، وتساوي شقد عندي؟ بما أنه هاي أوميجا 1 أخذ N1. N1 900 في 2 باي على T. هنا الزمن ناخذ 60. أختصر الصفر ويا الصفر تروح، 2 ويا 6 هاي بها 1 هاي بها 3، 3 ويا 90 هاي بها 1 هاي بها 30. 30 في باي 30 باي. وحدتها راد على اس. وحدتها راد على اس. اجي على ان 2 احولها الى سرعة زاوية، اقول اوميجا 2 تساوي n في 2 باي على t، وتساوي شقد عندي الان؟ 300. 300 في 2 باي على 60. صفر ويا الصفر يروح. هسه اختصر، هاي بها 1 هاي بها 3. هسه 3 ويا 30 هاي بها 1 هاي بها 10. هسه 10 في باي 10 باي. وحدتها راد على اس. طلاب أنا قلت لكم سؤال المحرك والغسالة أسوي مربع بالورقة وأسطر بها القوانين. أول قانون عندي ألفا تساوي أوميجا 2 ناقص أوميجا 1 على تي. القانون الثاني اللي هو ثيتا تساوي أوميجا 1 تي زائد نصف ألفا تي تربيع. القانون الثالث اللي هو ماكو زمن، أوميجا 2 تربيع تساوي أوميجا 1 تربيع زائد 2 ألفا ثيتا. القانون الأخير اللي هو عدد الدورات تساوي ثيتا على 2 باي. أحل هسه السؤال. يريد من عندي التعجيل الزاوي اللي هو ألفا. انتبهوا هنا ألفا. إذا أجي على هذا القانون لازم عندي سرعة ثانية وسرعة أولى وزمن. أنا السرعة الثانية والسرعة الأولى موجودة بس الزمن مجهول. انتبهوا الزمن مجهول، فهذا القانون ما أقدر أستخدمه. أروح أستخدم باقي القوانين. شلون؟ عندي هذا القانون يفيدني أقدر أستخدمه، بس شنو أحتاج إلى ثيتا. هنا ثيتا ما موجودة بس ناطيني عدد الدورات. أقدر بهذا القانون أستخرج ثيتا وأعوضها هنا واستخرج التعجيل. أحلل السؤال. هسه ايش راح أقول عدد الدورات تساوي ثيتا على 2 باي. عدد الدورات ايش قد عندي؟ انتبهوا ايش قد عندي عدد الدورات؟ 50. اجي اعوضها هنا اقول 50 تساوي ثيتا على 2 باي. هسه اضرب هذا في هذا، ايش تطلع لي؟ تطلع عندي ثيتا تساوي 50 في 2 باي. 50 في 2 100 باي. 100 باي. وحدتها راد. استخرجنا ثيتا، أروح أعوضها بقانون السرعة الثانية.
يفيدنا هذا القانون لأنه الزمن ما موجود. هسه اكتب هذا القانون مالت السرعة الثانية، أوميغا 2 تربيع تساوي أوميغا 1 تربيع زائد 2 ألفا ثيتا. السرعة الثانية شقد عندي؟ 10 باي، 10 باي، والقانون يقول تربيع تساوي السرعة الأولى اللي هي 30 باي، والقانون يقول تربيع زائد 2 ألفا مجهولة ثيتا. شقد عندي ثيتا؟ 100 باي، 100 باي. هسه 10 تربيع شقد؟ 100، والباي تربيع اكتبها باي تربيع تساوي 30 تربيع 900، والباي تربيع زائد 2 في 100 200 باي في ألفا. هسه هاي 900 باي انقلها لهذا الطرف، شو تصير؟ تصير عندي 100 باي تربيع ناقص 900 باي تربيع تساوي 200 باي في ألفا. هسه 100 ناقص 900 ناقص 800 باي تربيع تساوي 200 باي في ألفا. أكمل هنا. هسه الألفا شو تساوي للألفا؟ ألفا تساوي خط قسمة البعيد اللي هو سالب 800 باي تربيع على 200 باي. صفر من فوق صفر من جوا، صفر من فوق صفر من جوا، والسالب ما انساها. 8 على 2 4 باي تربيع على باي باي، وحدتها راد على اس تربيع، وحدتها راد على اس تربيع، خليها بين قوسين. طلاب هنا انتبهوا، السرعة قلت من 30 باي إلى 10 باي. احنا قلنا السرعة من تقل معناها التعجيل تباطؤي، يعني قيمته سالبة. شوفوا شلون طلعت القيمة مالته سالبة. هسه المطلب الأول كمل، المطلب الثاني يريد الزمن. أروح على قانون التعجيل اللي هو ألفا تساوي أوميغا 2 ناقص أوميغا 1 على تي. ألفا أعوضها سالب 4 باي تساوي خط قسمة الأوميغا 2 اللي هي 10 باي ناقص الأوميغا 1 اللي هي 30 باي على تي. هسه تي تجي هناني والسالب 4 باي تجي هناني، شي يصير عندي؟ تي تساوي 10 ناقص 30، خلي اكتبها احسن، 10 ناقص 30 باي على هاي تنزل سالب 4 باي. هسه 10 ناقص 30 ناقص 20 باي على سالب 4 باي. الباي ويا الباي تروح، السالب على السالب موجب، 20 على 4 تطلع 5 سكند، 5 ثواني. كمل حل سؤال الغسالة.